أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا الله أكبر. صمدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلها بدين الحق فردا ليظهره حيا على قيوما الدين دائما أبدا، لم يتخذ في عز جلاله صاحبة ولا ولده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وأشهد أن أمير المؤمنين وإحدى عشر من أولاده حجج الله على الخلق أجمعين. وأشهد أن الموت حق والقبر حق والصراط حق والميزان حق